السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة ميعادنا اليومي مع معلومة كل يوم اللي بتفيدنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. إن شاء الله النهاردة هندخل جوه دماغ العميل ونفكر بتفكيره ونشوف العميل محتاج إيه منا كشركة مكافحة حشرات. تعالوا بينا نتابع ونشوف هنقول إيه في الفيديو ده، بس يا ريت رجائي ليكم اللي بيشوف الفيديو لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان يوصله كل جديد، ويشارك الرابط مع الغير علشان فايدة العلم تزيد. خلوها دعوة بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. تعالوا بينا نكمل ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده من عنوان الفيديو هنفكر بتفكير العميل. تمام؟ النهارده هنخرج بره الصندوق ونفكر ونشوف العميل عاوز منا ايه كشركة مكافحة حشرات. اي عميل بيبقى في الاول عنده هاجس من الحشرة اللي عنده اللي تعباه بقالها فترة طويلة عنده ومش قادر يتوصل لحل يتغلب بيها على الحشرة دي. في الأول بتبقى الحلول التقليدية اللي هو بيشوف فلان قال له اعمل كذا بيعمل، ما بيلاقيش نتيجة، بيخش على الإنترنت بيلاقي وصفات تمام كتير، بيبدأ يجرب الوصفة الأولى والتانية والتالتة وبرضه ما بيلاقيش نتيجة. الهاجس عنده بيزيد والخوف عنده بيزيد، بيربي عقدة جواه ان الحشرة دي مش هيقدر يكافحها ومش هيقدر، مهما جبت شركة مش تقدر على الحشرة دي. تمام؟ في المقام الاول لما العميل بيلجأ لشركة لازم الشركة رد فعلها يكون ايجابي. اي عميل بيبقى بيتصل بالشركة بيرفع سماعة التليفون على اي شركة بيبقى متخوف ان الشركة تيجي وتاخد فلوس لكن ما تقدرش تقضي على الحشرة. من هنا بنبدأ، وده دورنا كمهندس او كسكرتارية بترد على العميل ايا كان العميل راجل او ست، يقدر ازاي بلباقته بيمتص غضب العميل ويحوله لايجابيات اللي بيها ان هو يبدأ يطمن العميل ان الحشرة مهما كانت مستواها ومهما كانت من فترة موجودة عنده ان شاء الله هيبدأ يتم القضاء عليها. واحنا معاك من ساعة ما انت حضرتك بدأت تتصل بيا لحد ما بتتصل بيا تاني وبتشكرني ان الحشرة تم القضاء عليها، لان العميل بيبقى خايف ان اجيب شركة معينة واصرف فلوس والشركة تسيبني في نص السكة والحشرة تبدأ معايا لسه ما اقدرش اتخلص منها. تمام؟ برضو ارجع الاقي نفسي في السكة لوحدي، الشركة سابتني، هبدأ اتصل بشركة تانية وتالتة علشان تبدأ تعيد القارة. تمام؟ وللأسف في كتير سيئين نية من شركات المكافحة. تمام؟ بياخدوا مبلغ وقدره من العميل على وعد منهم ان هم يقدروا يقضوا على الحشرة اللي موجودة عند العميل، لكن للأسف بياخدوا مبلغ كبير ولكن الحشرة بتفضل موجودة. ده بيخلي عند العميل بيربي عقدة الخوف من كل شركات المكافحة مش من شركة واحدة. السيئة هنا بتعم. اللي عمله او اللي عملته الشركة سيئة السمعة عاد بالسلب على كل شركات مكافحة الحشرات. العميل قرر ان كل شركات زي بعض وكل شركات وحشة وكل شركات بيتنصب منها، لان ما شافش حد كويس، واللي شافه اول مرة للأسف هو ده اللي بيثبت في دماغ العميل. تاني شركة بتلاقي الصعب او بتلاقي العميل بتتعب معاه لحد ما تبدأ تفرمطه من اول وجديد علشان يقبل ان مش كل الشركات وحشة. تمام؟ يبقى دي دعوة لكل شركة تجيب الطقم بتاعها التسويقي اللي هو تسويق عبر الانترنت، التليفون او الانترنت، التليفون طبعا بالاخص، لان دول بيبقوا في الوجه او في اول صف قدام العميل. العميل بيبدأ يسألهم، بيبدأ يعرف اخبار الشركة ايه، بيبدأ يعرف ايه مميزات الشركة، بيبدأ يعرف ايه اللي بيفرق الشركة دي عن اي شركة تانية موجودة في السوق. فلازم الولد او البنت التسويقي على التليفون بيبقى اكتر خبرة وحرفية. تمام؟ في اللباقة، في الحديث، في رد الفعل، في اسلوب الكلام نفسه. تمام؟ لان ده اول واحد في الخط الامامي او الصفوف الامامية مع العميل. زي التسويق المباشر اللي بينزل بيروح للعميل وبيقابله وجها لوجه وبيبدأ العميل يبدأ يسأل فيه. الاتنين دول سواء على التليفون او التسويق المباشر دول بيبقى اكتر احترافية في الناس اللي شغالين عندك في مجال التسويق.
تمام؟ لان العميل رد فعله صعب، ما تتوقعش رد فعله. في الاول هيبقى غضبان، في الاول هيبقى عصبي لانه قلقان، لانه اتعامل مع شركات وللاسف الشركات دي طلعت مش كويسه، فادت معلومه خطا عند العميل ان كل الشركات مش كويسه. فلازم الولد او البنت اللي بيبدا على التليفون يبدا يمتص غضب العميل، بيحول الغضب ده لايجابيات وبيضمه لصفه، بيبدا يطمن العميل للشركه، بيبدا يديله مميزات الشركه الفعليه اللي هيلاقيها العميل ويطمنه احنا معاك من الاول لحد حضرتك بتبدا تكلمني وتقول لي ان الشركه دي كويسه وتم القضاء على الحشره الموجوده عندك. يبقى اي عميل بيفكر في شركه محترمه بتقدم خدمه محترمه، وبعد كده بيجي موضوع السعر. في عميل يقول لك مش مشكله السعر، المهم تقضي لي على الحشره اللي موجوده وتديني وعد او ضمان ان الحشره دي ما تبقاش موجوده، ما تسيبنيش في نص السكه واحتاس انا. كل اللي يبقى همك الفلوس وبس والحشره تفضل موجوده. ده اللي بيهم اي عميل، القلق والخوف. تمام؟ يبقى من هنا ندي دعوه لكل الشركات ان هي تدي تدريب وتثقل وترفع مهارات التسويقيين بتوعها اللي بايديهم ما يضيعوش ديل منهم. يعني الديل ده ممكن بسهوله ياخدوه لو هم بداوا يطمنوا العميل ويبداوا يبرزوا الجانب الايجابي للشركه بتاعته اللي شغال فيها. تمام؟ ووعد انه يطمن العميل ان احنا معاك من الاول لحد ما نبدا ننتهي من الحشره الموجوده. اي عميل راجل او ست عندهم قلق، عندهم فوبيا من وجود الحشرات، دي حاجه. الحاجه التانيه، اي عميل بيبقى قلقان، ودي خصوصا في الستات، بيبقوا قلقانين من ان الجار يعرف ان انا جايبه شركه مكافحه حشرات. قلقانه جدا جدا جدا، وتحس ان انت داخل تعمل عمل اجرامي. ازاي الجار يعرف ان انا عندي حشره؟ وازاي اعرفهم ان في شركه داخله ترش؟ طب لو هم شموا الريحه هقول لهم ايه؟ يا وقع سودا. ده التفكير اللي بيدور في راس ست البيت، القلق والرعب من مجرد ان الجار بتاعي يعرف ان انا جبت شركه مكافحه حشرات. كانك عندك وباء وهتجيبي ناس من الصحه يعالجوا لك الوباء بتاعك. تفكير حضرتك غلط 100%. ولو خفتي لمجرد ان الجار يعرف ان عندك حشره وما اتكلمتيش مع اي شركه وتواصلتي معاهم في اسرع وقت، هتلاقي الحشره اللي موجوده عندك في غرفه واحده بعد اسبوع واحد نقلت للشقه كلها، بعد الاسبوع التاني هتبداي تنقليها على مستوى الجيران. شفتي خوفك وقلقك وصلك لايه؟ بدل ما انت خايفه الجار يشوف شركه الرش داخله عندك عشان ترش عشان تحل لك المشكله، انت ورطتي المشكله بتاعتك للجار بقلقك وخوفك. وبعد فتره هتلاقي الجار هو اللي بيتصل بشركه عشان ترش عنده. دي حشره وارد ان هتجيلك من مصدر خارجي، مش لازم حضرتك تبقى انت اللي جبتيها من بره، جايلك من بره وخلاص. تمام؟ زي فيروس، زي مرض والعياذ بالله جالي. محدش بيخاف من المرض ولا بيتكسف منه، ده وباء جاي من بره، حشره وجايه لي من بره، ماليش اي يد فيها. يبقى لازم اتصل بالشركه في اسرع وقت علشان دايره انتشار الحشره ما تزيدش وتنتشر من مكان لمكان ومن مكان لمكان، وانا ساعتها ابقى انا الغلطانه لان انا اللي قصرت في حق بيتي واسرتي. تمام؟ بالنسبه لشركات مكافحه الحشرات، ده التفكير اللي بيفكره اي عميل. اي عميل لازم تطمنه وتهديه ان الحشره مهما كانت اصابتها عاليه، مهما كانت كثافتها، مهما كان المده اللي كانت موجوده فيها الحشره دي، ان شاء الله بتعليماتي اللي انا بقولها للعميل، لان انا والعميل في حلقه واحده، انا والعميل لازم نقضي على الحشره اللي موجوده. انا ببين للعميل سمعه الشركه وقد ايه الشركه احترافيه، والعميل بيبين لي قد ايه التزامه وتطبيقه للمتطلبات اللي انا بطلبها منه علشان الحشره دي ما ترجعش تاني. تمام؟ وبعد ما ابدا اشتغل مع العميل كشركه، ببدا تاني يوم اتواصل مع العميل واعرف اخبار الرش ايه، اطمن العميل من الجزء ده. فعلا دي شركه محترمه، انا رشيت معاها النهارده وتاني يوم اتصلوا بيا عشان يعرفوا اخبار الشغل. لا دي شركه محترمه فعلا، مش زي الشركه الاولانيه اللي كان همهم
العامل المادي بس، ما بينلوش او ما حسسونيش ان هم محترفين، ما حسسونيش ان هم ناس بروفيشنال في المجال بتاعهم. اللي جاي متاخر، واللي جاي مش فاهم هو هيشتغل على ايه، واللي جاي اول سؤال بيساله لي الفلوس، لان انت عارف الفلوس احنا هناخدها منك كام. تمام؟ فدي ناس تفكيرها في الماده وبس. لكن بين للعميل احترافيتك، بين للعميل ان الماده اخر حاجه في متطلباتك. انا اهم حاجه اقضي على الحشره اللي عند حضرتك، وفي الاخر خالص نتكلم في الفلوس. دي الحاجه الوحيده اللي العميل هيبدا يطمن لك، ويبدا يعمل فورمات اوتوماتيكي عنده ان مش كل الشركات زي بعض. لا فعلا انا قابلت شركه مش كويسه، لكن برضو بالمقارنه او على الوجه الاخر قابلت ناس في قمه الاحتراف، من اول التسويق اللي عندهم اللي بيكلمني على التليفون لحد التنفيذي اللي جه نفذ عندي. بعد كده المتابعه بتتابع وتشوف اخبار الشغل ايه اللي تم عندي. وفعلا دي شركه محترمه، وفعلا دي الشركه اللي المفروض الكل يتعامل زيها. تمام؟ ما تقلدش حد كشركه، ما تقلدش حد، ما تقلدش الشركات التانيه. كون انت، خلي ليك مبدأ، وخلي ليك معتقدات ونظام امشي عليه. الشطارة والاحتراف لما انت تتقلد، مش تقلد حد. لما تلاقي من الشركات بيقلدوا طريقتك، ده قمة الاحتراف. لكن انت ما تروحش تقلد حد. تمام؟ ده كان معلومة النهارده، ده كان درس النهارده. ان شاء الله باذن الله يكون عجبكم. ارجوكم اللي بيشوف الفيديو يدوس اعجاب، يسيب تعليق. التعليق ده محفز ليا جدا. اللي بيشوف القناه لاول مره يشترك في القناه، يفعل زر الجرس علشان يوصله كل جديد. يا ريت تشارك الرابط مع الغير علشان فائده العلم تزيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.